سلام البنات، المهم كي دايرين؟ كلشي بخير وعلى خير. المهم هنا كما كتشوفوا معايا غادي نشارك معكم كيكة بالكريمه ديال الليمون. وكما كتشوفوا معايا المهم انا بديتها، غادي نقول لكم غير المقادير ويلا نبداو على بركة الله. المهم هانتوما كي كتشوفوا راه جات زوينة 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 بزاف كما كتشوفوا معايا هانتوما، وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وبصحه والراحة. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كلشي بخير وعلى خير. المهم كما كتشوفوا معايا هنايا انا حضرت الكيكه ونسيت ما صورت. المهم هنا الكيكه، هاد الكيكه درت فيها جوج بيضات وكاس مع عامر الا ربع ديال السنيده، عفوا كتبنتي. انا درت جوج بيضات وكاس مع عامر باقي ليا ربع باش ديال سنيده، نص كاس ديال الزيت وجوج خمارات حمرين والدقيق حسب الخليط. هي هذه. المهم وهنا عندي الكريمة ديال الليمون اللي هي الليمون، جوج ليمونات كبار وجوج معالق سنيده وجوج معالق ال crème pâtissière. وانتم خوت هنايا درت ليها الكريمة ديالي ديال الليمون اللي هي جوج ليمونات كبار وجوج معالق سنيده وجوج معالق ال crème pâtissière، ودرتو فوق البوطه حتى تعقد ليا وكبيتو على الكيكه ديالي. دابا غادي ندير عليها واحد جوج بنانات مقطعين ونرجع معكم ان شاء الله يا ربي.